لاعب اوصلت الى منتخبات وطنية تفتخر بتواجده. لاعب لا، هواي. يلا كيفك؟ عندي عدد مفتوح بس الوقت محدود. اي، سجاد عامر، باك ايمن، لاعب على مستوى عالي. عندي علي محمد عرمش، حقيقة اسميه جوهره. منتخب وطني اول لو منتخب ناشئين وشباب. منتخب وطني اول، اشرفت على تدريب وائل حافظ، الله يعطيه الصحة والعافيه. انا وكابتن رافع سلمان. اشرفت على تدريب مصطفى حاليا هسه من البصره، كان الرجل يعني بنفط الجنوب ما عدا اضواء. والباقيين اللي انت دربتهم بالناصريه؟ اللي انا دربتهم كاظم حسن، اللي مثل منتخب شباب العراق، لعب بطولات كاس عالم، تصفيات كاس عالم، تصفيات الاسيويه. ايضا سجاد عامر، علي عبد خلال هاي الأمير، اللاعبين اللي حيدر دربتها عبيد. خلال اللاعبين اللي دربتها، اي. افضل لاعب في المحافظة برايك حاليا في كره اليد، كامل المواصفات، مدافع، مهاجم، والله سجل انا أهداف. انا ينقذ الفريق بالوقت الحرج. انا يعجبني علي محمد عرمش صراحه، جوهره، يعني هاي مكسب لكرة اليد العراقيه. بالاضافة حالياً الى وين سجاد يلعب؟ عامر. وياي بنادي الناصريه. جناح. يعني تعتبر افضل لاعب بالمحافظه؟ افضل لاعب بالمحافظه، لاعب بعد بالمناسبه، ترى مع احتراماتي كثير من اللاعبين، انت قلت لي لاعب كامل. انا هم ما خليتك يعني تسولف اي لا، كثير يعني كثير، يعني تحياتنا لكل لاعب بالمحافظة بكره اليد، الى كل التقدير والاحترام.